تزوج باثنتين ولا تبالي ولا تخشى آذى أم العيال، وطبق ما آتى بكتاب ربي وما قد جاء في السور الطوال، فسوف تراه في القرآن نصا إذا ما كنت للقرآن تالي، وطبق سنة المختار واعلم بأنك قد سعيت إلى الحلال، فإن زدت النصاب إلى 3 وأكملت النصاب بذات بال، فقد حزت السعادة مطمئنا وتحيا بين أحضان الدلال، وقللت الأنوثة في بلاد